خطيبتي لا تقدر ظرفي، لا تقدر وضعيتي، وبس تريد هيك نتزوج بسرعة. تدري اني ما افتهم ليش لازم نتزوج؟ يعني غير المفروض نكمل بعض؟ ليش احنا ناقصين؟ لعد شنو حتى نلبي احتياجاتنا؟ الزواج مطعم لو شركة لو بنك حتى تلبي احتياجاتك؟ صدق تحكي؟ لعد شنو حتى نرضي المجتمع؟ ومن توقع بمشكلة يعني من يحل هالمجتمع؟ اوه، لعد ليش نتزوج؟ نتزوج من نلقى شريك نرغب نقضي وقتنا وياه، مو نحتاجه حتى يصرف علينا ويشيل مسؤوليتنا ويقوم بواجباتنا. الشخص اللي متأكد من نفسه إنه هو كامل راح تنبني حياته بشكل صحيح، واللي يقرر يتزوج فعلا من يلقى إنسان يحبه راح يختار شريك بصورة صحيحة. رجل ما محتاج زوجته هو رجل قوي، وامرأة ما محتاجة زوجها هي امرأة معتمدة على نفسها. رجل قوي، امرأة معتمدة على نفسها. وبرأيكم حياتهم شلون راح تصير؟ بس وقف نور، انا هم ما فهمت ليش نريد نتزوج؟ كرار امشي، انزل انزل. okay. انزل. على كيفك. بلوبيري، المستقبل يصنعه المؤثرون.